جوري حبيبتي. جوري حبيبتي. يي عم تسمعي؟ جوري هذا مجد، مو هذا مجنون. يا الله، لك شو صار له هاد؟ جوري ما تركتي لي غير هالحل لحتى سمعك صوتي. هذا هو، هذا الحل الوحيد لحتى تسمعيني. جوري يا روحي، جوري. انت مجنون، بدك يانا نتقلع من البيت؟ منيح نزلتي بتسمعيني وهيك بيسمعني الكل. جوري خير ان شاء الله. شو في بنتي؟ أنا جاي لحتى أعتذر، وهذا الاعتذار مني ومن أبي كمان. عمو صالح أنا بعتذر منك. أنا بحبك كثير جوري. جوري تقبلي تقبلي تتزوجيني؟ نسيت الخاتم، العمى وينه؟ جوري بترجاكي حبيبتي، أنا من وقت ما وعيت على هالدنيا وعيوني ما بيشوفوا بنت غيرك، وما بدي يمرق يوم واحد بدون ما عيوني تشوفك. بعرف إني زعلتك كثير، بس صدقيني حبيبتي أنا ما عاد بدي زعلك، لأنه أنا بحبك كثير وبموت فيكي. بعدين أنا بعرف إني كثير مفلس وما عندي بيت، بس رح أشتغل ورح جيب لك كل شيء لعندك، ماشي؟ شو قلتي، بتتزوجيني جوري؟ عم بسمعك يا عمري. يا روحي انت. لا لا مجد. عمو صالح بوعدك كل شيء رح يتم حسب الاصول، ورح جيب اهلي ونجي المسا لحتى نطلبها، ماشي عمي؟ اسف على اللي صار، بخاطرك. لك شو كل هالفضايح من الصبح؟ أه؟ شكرا كتير جوري خانم، عم تجيبي نوار الحارة لعنا لهون؟ نظفي هالمزبلة بسرعة قبل ما تشوفها توليب خانم وتعصب. سمعتي شو قلت؟ ما تواخذينا. طبعا يلا. ايه هيك البيت احلى، صار كله ورد. بكفي، ما بقى محل نحط وردة زيادة. حرام، رح ينكبوا الباقيين، وبابا لهلا عم ينظف. هاي خالدة نزعت له مراقه. دخيلك، أكيد غيرانة من أختي، طول عمرها ما حدا هداها ولو وردة وحدة، وما حدا طلع بخلقتها. توليب خانم طلع عندها حساسية من ريحة الورد. طلع يا عجوري، عيونها شاردة بالخاتم، عم بتدور على الحجر. خلص رح أجيب مكبر، لا عفوا رح أجيب ميكروسكوب من عنا من المستشفى لتشوف فيه الحجر. هاد بيكون خاتم أمه. لبسني خاتم أمه بإيدي. إيه المسكين، إيه ما بيقدر يجيب لك واحد جديد؟ اختك تأثرت بحكيه وطلع هاد مجد واحد رومانسي. جوري، جوري حبيبتي اسمعي صوتي يا روحي. طوط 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 طوط. جوري هذا الحل الوحيد لحتى سمعك صوتي، عم تسمعيني؟ مرحبا بابا. بابا ها؟ لا تقلي رفضت. لا، لبست خاتمه. ايه كتير منيح. هلا انت ممكن تاكل هم لانه طلع حكي عليهم؟ ليكن رح يتجوزوا عن قريب، رح يسكتوا كل العالم اللي حكت. انت ليش متضايق؟ شو بدي اقول لك بنتي، من وين طلعوا بهالقصة؟ مو لازم بالاول نقعد ونحكي؟ لسه ما نسيت اللي عمله رجب افندي وما عم يقدر ينساه. بابا مجد مو مثل ابوه، صدقني رح يتجوز، يعني ما عم يمزح ابدا. بنتي كأنه ما بتعرفي اللي صار، بعد ما تخانقنا بالقهوة بدك حط ايدي بايده. بعدين هالشب مبين عليه مؤدب واخلاقه عالية، بس هو قال انه مفلس وما عنده بيت وغير هيك لهلا بلا شغل. بابا اسمع، مجد عن جد حدا قد كلمته، انا واثقة فيه ومأمنة على اختي معه. انت اعطيهم فرصة وبتشوف كيف رح يكونوا مبسوطين، انا بضمن لك هالاثنين. رح شوف البنات. حياتي، جوريتي، نور عيوني، هذا القلب بدق باسمك. حياتي أنا بموت فيكي، تقبلي تتجوزيني؟ لك حاجة ألفو. مجد حبيبي. هلا هن عن جد هيك عملوا؟ هيك عملوا. عم تبالغوا شوي. اختي شبك؟ شوفي ليش هيك عيونك دبلانة؟ شايفة؟ تقولي القط أكل لسانها. انت زعلتي على بابا ما؟ جوري، جوري، بدك تنظفي غرفة جهاد بيك وبعدين لعند توليب خانم. يلا. ماشي حروح. يي ختيارة الجن هالمعنسة. يولا هلا بتسمع. ايه تسمع، مو شايفة قد ايه مكيودة؟ ايه طبعا لأنه ما حدا طلع بوشها. يولا احكي بأدب لو سمحتي. يلا احكولي شو صار من الأول. أنا تأخرت على شغلي وبدي أمشي. ايه الست سيلين هي بتحكي لك على المشهد الرومانسي. اسمعي مسعود.